الحلو ده مش محتاج يوم فري، ده محتاج شهر فري، لكن ما باليد حين نفسي فيه. صلي على رسول الله وادعي لامي ولامواتنا بالرحمه. في الحلو نبدا سكتنا. دلجونه كيك ميكس غريب وجديد، لكن تجربه هنعملها وهنستفيد. نفتح بسكوت لوكس ونطحنها، ولو ما عندكش مطحنه زي حالاتي في اي كيس فرن وعبيه، وانزل دب طخ طحني فيه لحد اما اكبر حبات تقول لك ارحم امي يا بيه. حد يقول لي اشمعنى لوكس، هقول له ما اعرفش، بس هي جت في سكتي ومش هقول لا. نكمل المفيد. هات لك حته زبده وعلى نار هاديه سيحها. ممكن تجيب الحليب من الثلاجه اصلا، هناخد منها معلقتين يا حماده عشان الخلطه تبقى متطعمه ومتحبكه ومتهشتكه بزياده. حط معلقتين حليب واخلط فيهم ودحرج وادلق على البسكويت. ايدك نضيفه؟ طب اهرس فيها ورملها، يعني خليها مفروله زي ما انت شايف كده واركن على جنب. وعشان برضو ما عنديش اي صينيه صغيره للكيك او حتى اي تجهيزات ليها، فهنعمل زي ما بنعمل دايما، نحاول نبسط الامر ونبدع فيها. هات لك طبقين شبه بعض عشان هنحتاجهم وهتعرف ليه. حته ورقه زبده هنفردها على الطبق الاولاني وانزل بالطبق الثاني عليه عشان ياخد نفس الشكل وما يتعبكش في اللي جاي. من غير كلام كتير قول لي ليه بيصدعك، نقطنا بسكوتك وانزل ببسكوتك ورصص في طبقك كل المقادير. وبالطبق الثاني هنعمل زي مكانات الهيدروليك، هننزل عليه ونكبس فيه. اركنه على جنب، دوره هيجي بس بعد قليل. كريمه حلوه وحليب مكثف، وعشان المقادير على قد الشخص فهناخد من كل حاجه فيهم النص. نص حليب مكثف على نص علبه كريمه الخفق الصغيره، ودحرج التماسه عليهم بالتقليب. واهم حاجه في الخلط انك ما تزهقش وتخلط لحد ما يبقى زبده وناعمه في ايديك. رصص نص كميتك على البسكوت واركنه تاني على جنب حبتين عشان النص التاني من خلطه هنهرس فيها بسكوت اوريو كيك. حته كيك بقى اي نوع زي ما تحب، على اي نوع بسكوت، بوريو، اوريو، فوريو، خوريو، اي فانش معاك مش هيقول لك بتعمل فيا كده ليه. هنعمل فيه نفس اللي عملناه في البسكويت، طحن وهرس لحد ما ينعم في ايديك. انزل بيهم على النص التاني متبقي معانا وقلب فيهم برواق على الاخر، وافرد وشك واضحك يا اخي، عشان في النهايه هنحطها فوق القنبله النوويه الذريه هيدروجينيه الكترونيه ملوخيه باميه رايحين في ده يا صنفر. وافرد يا معلم ونعم يا نعيم. اركنه في الثلاجه في اعلى رف عشان يمسك نفسه وما يقعش. وهتعرف ليه، بس مش دلوقتي، لان دلوقتي جت مرحله وش الدلجونه. اشتريت المضرب ده ب 15 جنيه وكنت متعشم انه ينجزني، لكن المستغطي بالرخيص عريان فعلا. وكذلك البشر في حياتنا، ناس شكلها حلوه من بره لكن حقيقتها زيها زي المضرب اللي انا اشتريتها، غلبتني وطلعت ايماني على ما الوش اتظبط ونوعا ما. وكان المقادير زي ما شفتوها، نص كوبايه نسكافيه على نص كوبايه سكر على نص كوبايه ميه دافيه، يعني الاحجام الثلاثه زي بعض، المقادير واحده. عايز اقول لكم اني حرفيا اتشليت من المضرب، ربنا ياخده وياخد كل الناس اللي شبهها في حياتنا. لحظه صمت عشان نقول امين، اللهم امين. اللي جاي مش محتاج شرح، كل اللي عملناه اننا طلعنا الحلو ورفعنا ورقه الزبده وحطيناها في طبقنا وواقفه ولا اجدعها صاروخ ارض جو. اما بعد كده عملت ايه فدي مش محتاجه كلام، فرجوا معايا في لحظات صمت. هو صحيح الصمت في حرم الجمال جمال، لكن برضو انا مشفق على اخواتنا بتوع الدايت اللي عايشين دايما في حرمان. كان الله في عونكم، والله ما اقصد اي حاجه، انا اكتر واحد احس بيكم، لكن انا مش عايزكم تحرموا نفسكم من حاجه، لكن تقللوا من الكميات. فسامحوني ونكمل الكلام. وعشان الجو يحلو زي ما حطيت وش الدلجونه على الكيك، جبت لي كوبايه حليب وعملت منها دلجونه وزينتهم بشكل السوس. دعمك يهمني، فما تنساش وانت بتتفرج دوس بايدك على اللايك والشير، وادعي لامي بالرحمه ولامواتنا جميعا والاحيائنا بالخير. وكعادتنا عشان الحلو حلو فهناخده في سكتنا ستوري انستجرام، دايما اقول لكم هناك صور حكايات ستوريات واحلى كلام. واما عن كلمتي الاخيره فهتكون لاخواتنا بتوع الدايت، يا ريت بس اخواتنا بتوع الدايت ما يشيلوش مني وما يزعلوش مني، والله غصب عني. صلي على رسول الله عليه افضل الصلاه والسلام. بسم الله. اوعى بقى. طب والله ميكس لذيذ وجميل. اما دي بقى فسبق وعملناها قبل كده وشربناها، فسيبوني كده اشربها بمزاج. مساء الزبده عليكم، ده ليلتنا زبده خالص.